السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مجددا غنشوفو التصحيح ديال الامتحان البكالوريا ديال 2012 الدورة العادية. مسلك ديال الفيزياء والكيمياء. غنشوفو الجزء ديال الكهرباء. الجزء ديال الكهرباء متعلق ب RLC. غتاخدو معكم الامتحان هو كالآتي. المعطيات اللي كيهمونا هنايا هما: عندنا الواشعة المعامل ديال التحريض ديالها المقاومة الداخلية كاينة ماشي مهملة. من بعد عندنا دوكا معطيات هنا هاد مقاومته الداخلية مهملة عندكم، هادي تميلونجيوها مع ديال الواشعة، راه لا علاقة، هادي راه ديال المولد بوحدو. السؤال الأول هو نقول هاد التركيب وغنمثلو عليه UL مع UR UB في هذه الحالة UB مع UR. عندنا بما أنه نشوفوا هنا عندنا المولد، كنعرفوا بأن الاصطلاح ديال المولد عندنا التوتر مع التيار عندهم نفس المنحى. إذا بالنسبة للمستقبل العكس، كنعرفوا بأن إي جي هكا، إذا غيكون عندنا UB في هذه الجهة UR في هذه الجهة. نعم. بالنسبة للسؤال الثاني، أثبت المعادلة التفاضلية. غنعتمدوا على قانون ديال جميع التوترات. كنعرفوا دائما بأنه بالنسبة لجميع التوترات نقطة الانطلاق مثلا هي هذه، نقطة الوصول هي هذه، عندي لحق ندوز من هذا الطريق من هنا لهنا راه تعطيني او. إلا جبت الدورة كاملة من هنا لهنا غيكون UR بلس UB بما أنهم غاديين معايا في نفس المنحى. نعم. إذا حسب قانون جميع التوترات عندنا او كتساوي UR بلس UB. شنو كنعرفوا؟ بأن UB في هذه الحالة UB ندير هنا لا بوبين UB كتساوي L ديدوي سور دي تي بلس ار اي. بالنسبة ل قانون اوم تبعوا الحساب توصلوا. هذه هي المعادلة التفاضلية، تكون بحال هكا، يعني ما فيهاش شي حاجة اللي هي معقدة انها تخرج. من بعد الحل راه تعطانا كيتكتب على شكل واحد عملية اكسبونونسيال موان تي سور طون، نحددو ونحددو اكسبونونسيال. دونك كنمشيو لاي الاولى، كنديرو المشتقة الاولى. راه بامكانكم ديروا هاد تي، بامكانكم ما ديروهاش، لان انا ما معنى كندير الاشتقاق بحال اف لي اكس كنشق بالنسبه لاكس، يعني اكس كاين داخل كمتغير، يعني درتي تي ولا ما درتيهاش راه ما كاينش اشكال. بالنسبه لنا فهنا في الاول بحال قلنا اف لي اكس، وبالنسبه ملي كنبداو المشتقه ما كاين هانيه زعما ديرها ما ديرهاش سي با ان بروبليم. نعوض هاد التعويضات اي مع دي دو اي كنعوضوهم في هاد المعادله هادي، غنلقاو من بعد الحساب فوالا. اذا كنعملوا بهذا غندير له النشر، ومن بعد غنعملوا بهذا الطريق اكسبونونسيال غنوصلوا لهاد النتيجه. ومن تما باش يكون عندنا باش تكون هاد الكتابه قبل ما نقلب، باش تكون هاد الكتابه دائما صحيحه، يكون عندها هاد المعادله معنا، كنعرف بان هاد اكسبونونسيال ديما موجب وهاد القيم كلها موجبه. اذا هذا بوحدو خصو يكون كيساوي صفر، وهذا بوحدو خصو يكون كيساوي صفر. هاد المقدارين بجوج خصهم يكونوا منعدمين. ومن بعد غنوصلوا لانه عندنا الجمع. ملي كيكون الجمع ا زائد بي يساوي صفر، يعني ان في حاله اذا كان ا و بي كلهم موجبه خصنا يكون عندنا يساوي صفر و بي يساوي صفر، ما كاينش شي حل اخر. بالنسبه لنا هنايا اللي كيتقبل المعادله حل، غنوصلوا بان ا يساوي او سور ار. اذا هذا حساب اللي هو بسيط. الى لاحظنا مزيان هاد فهو يساوي او على مجموع المقاومات، يعني الفولت على الاوم. الفولت على الاوم راه يساوي الامبير، يعني هاد راه بحال كنقولوا اي زيرو هي القيمه القصوى اللي كيوصل ليها التيار الكهربائي، يعني منين نوصلوا النظام الدائم. بالنسبه لنا في هذه الحاله هذا انتبهوا مزيان ديما شنو عندنا اي، اذا اي زيرو النظام الدائم مني بقى هذا مستقر، اذا اي زيرو هي 120 ملي امبير. فوالا مازال غنحتاجوا هاد المعطيات. عندنا اي زيرو 120 ملي امبير القيمه القصوى، وعندنا الطو نقطه التقاطع مع هاد الماكس غنهبط لتحت هي 1 ملي سكوند. مبيانيا المطلوب منا في السؤال 3.2 تحديد قيمات ار و ال. دونك الا غلطتي هنايا راه هادو غيكون عندك مشكل. دونك دوسمون تنوصلوا لهادو باش ما يتخلق لناش مشكل في الحساب ديال
ار غيبقى لينا بان ار من بعد الحساب عادي انطلاقا من هذه، وغتكون عندنا بان ال غتخرج 0.1 اونري. فوالا هذا بالنسبه للجزء الاول. الجزء الثاني تم شحن مكثف، واحد المكثف تشحن وبغينا نشوفوا التفريغ ديالو في الواشعه اللي فيها مقاومه داخليه. الوغ بالنسبه للمعادله التفاضليه المحققه من طرف كيو دو تي، المطلوب منا هي اللي كتحققها الشحنه. عندنا هنا غير كواحد التبسيط باش نبينوه مزيان. هذا درت الشكل مبسط، هذا ما يترسمش بحال هكا ودير ار نو صافي. راك عارف بان يو ال راه كاينه ال وكاينه ار بوحدها. هنا غير عزلت باش يبانو. عندنا بان التيار الكهربائي غيكون هكا، كلها عباره عن مستقبلات، يعني بحال كنقول يو سي. نجيب الدوره ونوريكم كيفاش كنقولوا هاد يو سي. كنطلق هنايا اللي غادي معايا في المنحه كندير زائد يو ار يو ال في المنحه ديالي دائما يو سي. ما كنشوفش التيار، خلي عليك التيار، شوفوا التوترات هادو كلها مستقبلات، خص يكون التوتر عكس التيار. اذا بحال هكا نتوما شنو غتكتبوا؟ غتكتب ديريكت يو سي بلس يو بي، ما نديرش يو ال هنايا. الرموز اللي تعطاوكم مثلا يو بي كتبوا يو بي. باردون. الوغ يو سي بلس يو بي شنو هي هذه؟ هي ال دي دي سور دي تي بلس ار اي. يو سي راه كنعرفوها إليغالا كيو سور سي. وبالنسبه لنا التيار الكهربائي، التيار هو تغير ديال الشحن اي دي دو كيو. اذا دي دو اي هي دي كاري دو كيو سور دي تي، المشتقه الثانيه. من بعد غنجي غنعوض داكشي كامل عندي في المعادله التفاضليه. في المعادله الاولى غنلقى بان كيو سور سي هي يو سي بلس ال دي دو كيو او كاري سور دي تي، هذه ال دي دو كيو بلس ار دي دو كيو سور دي تي كتساوي صفر. من بعد انا داك اللي عندي في المشتقه الثانيه مزيان انه ما يبقى قدامها حتى شي حاجه. ديك ال اللي غنقسم على ال دي كاري دو كيو سور دي تي غنقسم على ال، غنحصل على المعادله التاليه. وهذه يمكن لها تكتب بحال هكا بلي بوين كيو سكوند، هذه ار ال كيو بوين 1 سور ال سي كيو. فوالا. السؤال الاخر من بين المنحنيين بين لي كيمثل ديال الواشعه، الطاقه المخزونه في الواشعه، واش الف ولا باء. عندنا المنحنيين هما هادو. بما انه في الاول شوفها درنا مكثف مشحون كليا عند اصل التواريخ غير من هنايا، بما انه عامر يعني فيه الطاقه ديالو. غنمشي لتي زيرو عند تي يساوي صفر. شكون اللي عامر فيهم؟ هذا عامر. اذا هذا هو المكثف ديال اللي عنده نقاط مستمره، هو ديال المكثف. اما اللي عنده هاد النقط متقطعه هو ديال الواشعه. غتبدا من صفر، الطاقه كتنقص في المكثف وكتزاد في الواشعه، تبادل طاقي بين مستقبلين. الوغ اذا غيكون عندنا الف راه ديال المكثف. نتوما اللي كيهمكم غتكتبوا ديريكت باء، المنحنى باء يوافق الطاقه المشحونه في الواشعه. علاش؟ انطلاقا من داكشي اللي قلنا بانه عند تي يساوي صفر المكثف كان مشحون، هو اللي كان عامر. فوالا. السؤال الاخر تعبير ديال او توتال بدلاله سي ال كيو دي دي كيو. كنعرفوا بان او تي هي او سي بلس او ال ان دومي سي يو سي اس 2، هذا تعريف عادي. يو سي راه كيو سور سي اس 2 و اي راه اللي قالت دي دو كيو سور دي تي او كاري. فوالا. اذا هذا هو التعبير ديال الطاقه الكليه. من بعد السؤال الاخر بين ان الطاقه الكليه تتناقص مع الزمن. هنا فيه غير شويه ديال الحساب. السؤال ما قبل الاخير فيه سؤال فيه شويه ديال الحساب ديال مشتقة داله، حيت غنعتبروا كي راه ماشي، الا لاحظنا مزيان ماشي بحال المتغير ملي نقولوا اكس بوحدو. نو، شوفوا مزيان غنشوفوا التعبير مثلا ديال اي. شوف ملي كنقول دي دو اي راه عباره عن واحد الداله، واحد الطوال هنايا. الوغ ملي كنقول كيو راه بحال كنقول اف دو اكس داله كلها. الوغ ملي كنبغي ندير المشتقه عندنا التعبير نبسطو بعدا هاد الاولاني هذا
عندنا في الاول بان او هاد الكتابه كاينه. من بعد يمكننا ننتقلوا هنا غير باش نسهلوا الحساب، يمكننا نخدموا بلي بوين. بلي بوين غتجي ساهله بسيط. اذا بالنسبه لنا في الرياضيات ملي كنديروا المشقه بحال قلنا او بريم هي بحال قلنا كيو سي 2 بريم، حيت هي اللي متغيره، واحد على 2 كو بوين و سي 2 بريم. هاد الكتابه ما تكتبوهاش نتوما، غير هذا كتبسيط. غننتقلوا دابا من هادي لهادي ديريكت. دونك 1 sur 2 سي جوج كو بريم بحال كيما كنقول. منين نقول اف لي اكس مثلا و سي 2 بريم راه اليغال في الرياضيات كتقولوا بانه كتساوي جوج هادي اف لي اكس و سي 2 ناقص واحد اللي هي اف لي اكس فوا اف بريم لي اكس. هذا هو التعبير اللي غنطبقوه. ميم شوز 2 ناقص واحد راه كيساوي واحد. دونك بحال هكا ملي كنقول كيو بريم كيو و سي 2 بريم راه هاد جوج غتهبط غتعطينا جوج، غتعطينا كيو فوا كيو بريم هي هادي كيو بوان مع كيو. وهنايا عاوتاني عندنا كيو بوان غتعطينا كيو بوان مع كيو سكوند. هيا ندير عاوتاني هنايا اف الا درت اف بريم دو اكس او كاري كلشي بريم راه اليغال جوج. كنمشي لهاد الداله هادي اف بريم لي اكس اس 2 ناقص واحد يعني اس واحد في المشتقه الثانيه اف لي اكس سكوند. ميم شوز هي اللي طبقنا هنايا غنوصلوا لهكا. هذه هي الكتابه 1 sur سي جوج. من بعد كتبسط الكتابه كتولي بحال هكا. فوالا ابري غنعملو ب كيو بريم. غنعملو ب كيو بريم. عندنا دي دو سور دي تي. ابري غنخرجو هاد ال نخرجوه لبرا باش يخرج لنا واحد التعبير كان عندنا في الاول. اذا دي دو او غنعملو بهاد ال كيو. ولا لاحظنا مزيان بان هاد الكتابه هادي راه كانت عندنا في المعادله التفاضليه الاولانيه اللي شفناها هي هادي كيو سكوند بلس ار سور ال كيو هي هادي. اذا هذا ها هو فوالا. اذا غنردو هذا الجزء هذا للجهه الاخرى. هنايا غتولي عندي ناقص ار سور ال كيو بوين. غنعوض الكتابه كلها بناقص ار سور ال كيو بوين. فوالا من بعد الاختزال غنلقى بان دي دو سور دي تي موان ار كيو بريم و سي 2. هاد كيو بريم اللي هي دي دو كيو سور دي تي راه كتساوي اي و سي 2. راه مطلوبينش منكم تديطايو هاد المراحل كلهم، راه يمكن لكم تنتقلوا من هادي ديريكت تكتب نيشان بانه موان ار اي و سي 2 وهاد دي دو تي غطلع لهنايا. لانه شنو كنعرفوا بان الطاقه هي هي التكامل ديال هي. انا نضرب الصيغه اللي كتعرفوا القدره الكهربائيه هي المشتقه ديال الطاقه. فوالا اذا الى لاحظنا هنايا ار اي او سي 2 هذه راه كنا رمزنا ليها. هاد ار اي او سي 2 بوحدها هذه راه هذه علاش كنقولوا بي تي اش لا بويسونس ديسيبي بار لي في جول. بي تي اش لا بويسونس تيرميك الطاقه الضائعه. دي دو سور دي تي موان اي او سي 2 كطلع دي تي كيخرج لنا هذا التعبير. ما معنى ذلك؟ هاد ملي كنشوف ار اي او سي 2 هي الطاقه الضائعه حراريا. اذا سبب التناقص راجع لمفعول جول الذي يتبدد جزء من الطاقه الكليه على شكل حراره. مزيان. السؤال الاخير احسب فوالا تهنا يمكن ديروا واحد لا بيتيز هنايا. ملي كنقولوا بين اللحظتين راه بين اللحظتين 2 ملي سكوند و 3 ملي سكوند. 2 ملي سكوند غتجي انت 2 ملي سكوند غتقول هنا يساوي صفر غتمشي للفوق غتمشي لهاد النقطه هادي. وغايقول لك 3 ملي سكوند غتجر مع نفس المنحنى. هنا هو الخطا اللي درتي. الا جيتي من هنا وقلتي بان في 3 ملي سكوند الطاقه الضائعه غتقول 10 غتحسب هذه كله من الفوق لتحت. نو سا مارش با. الطاقه الضائعه هي بين هاد النقطه وهاد النقطه لانه كون ما كانتش المقاومه فاش بقى هذا الفوق حتى هذا خصو يطلع حتى الفوق.
وبما انه نقصات الطاقه الضائعه هي من هنا لهنا ما بين هنايا وهنايا. اذا 2 ملي سكوند 3 ملي سكوند كنطلع لدوك لي تيت اللي عندهم الرؤوس اللي كاينين، كناخد شحال الفرق من هنا لهنا 10 ناقص 7.5. يمكن نعبر عليه بهذا التعبير هذا ناقص دلتا تي. بما انه قال لكم الطاقه الضائعه كون قال لك احسب الدلتا تي غتلقاها سالبه لانه النهائيه ناقص البدئيه. هنا قال لك الطاقه الضائعه تكتبها بحال هكا ولا تكتب ديراكت راه باينه هندسيا تقول مي بيانيا نجد ان الطاقه الضائعه ولا الطاقه المبدده هي 2.5 ملي جول عاديه. بغيتي دير دلتا تي في 3 سكوند ناقص هادي 7.5 ناقص 10 2.5. الطاقه الضائعه هي 2.5. يلا بون شانس اي بون كوراج. اي الا عندكم دي زيكزامبل اخرين بغيتو نوضحوهم ا فوتر ديسبوزيسيون.